أنا صيدلانية وبقول لك الفيتامين سي ما بفيد بالرشا، الفيتامين سي بقوي المناعة وبخفف مدة المرض وحبطه، بس بشرط واحد تكون ملتزم فيه قبل ما تمرض بوقت، وهالحكي خصوصي بالشتوية، أخده وقت المرض بساعد شوي، بس السحر الحقيقي لمفعوله بيكون إذا جسمك كان جاهز من قبل. وإذا بدك تعرف الجرعة الصح ونوعه المناسب، روح على الصيدلية اللي عندي واحكي معي مباشرةً.